اهلا، كيف راكم دايرين؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله وباحسن الاحوال يا ربي. مهم كما كتعرفوا فيديو جديد ودائما الافاده والاستفاده ضروري. في هذا الفيديو غيكون افاده مزيانه واستفاده بالنسبه للناس اللي كيدوزوا لي تيست ديال تي سي اف ولا ديال كما قلت لكم. غادي نحاولوا هنايا جبت لكم واحد لو سيت بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوا لو نيفو ديالهم د الهضره، اللي غيدوزوا مثلا تي سي اف وباغيين يعرفوا النيفو ديالهم بالنسبه اللي غيدوزوا تي سي اف باش ياخذوا النيفو يا اما الا 1 ولا الا 2 ولا البي 1 بي 2 سي 1 سي 2 باش يشوفوا النيفو ديالهم ديال اللغه الفرنسيه، يعني باش يعرفوا المستوى ديال اللغه الفرنسيه، وباش مثلا اللي كيبغيو يدفعوا بالنسبه للكارت سيجور ولا الناسيوناليتي ولا كيحتاجوها في شي حاجه. المهم هنايا غادي نوريكم واحد لو سيت تدخلوا باش تيفالوي قبل ما تمشيو دوزو الامتحان ديال تي سي اف، وتيفالوي يعني تشوف المستوى ديال اللغه الفرنسيه ديالك فين واصله، شمن مستوى واصله فيه، وهكا كتاخذ واحد الفكره كيفاش كيدوز الامتحان وكيفاش هذاك. المهم انا غادي نخليكم مع لو سيت وكنتمنى يكون مفيد للجميع. وما تنساوش اللي كيعرف هذا لو سيت يقول لي راني ديجا كنعرفو، واللي ما كيعرفوش يقول لي اول مره عرفتو عندك. المهم نخليكم مع لو سيت ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. انا غندوز معكم في البيسي غادي نوريكم لو سيت، وان شاء الله فيديو واحد اخر غادي ندير لكم الفرق بين تي سي اف والفرق بين شنو لي تيست ديال تي سي اف و تي او اف، حيت كاينين جوج ديال لي تيست. كاين تيست ديفالياسيون ديال الفرونسي وكاين التيست ديال الكونيسونس دو فرونسي. كاين لو تيست دو كونيسونس دو فرونسي اللي هو تي سي اف، وكاين لو تيست ديال ديفالياسيون دو فرونسي اللي هو تي او اف. وعاد نهضروا على لي ديبلوم ديال الدالف والدالف شنو هما، كل واحد شنو الفرق بيناتهم، باش هكا ما نبقاوش نتخاربقوا شنو هو التيست تي سي اف الا الدالف الدالف. كاين اللي ما كيعرفش بيناتهم شنو الفرق، وان شاء الله غادي نهضروا في واحد الفيديو مفصل. خصني غير شويه د الوقت ان شاء الله وغادي نهضر معكم مفصل الفيديو شنو هما. هنا غادي نوريكم كما قلت لكم غادي نوريكم كيفاش تحاولوا انكم تعرفوا النيفو ديالكم بالنسبه للناس اللي كيبغيو يطلبوا الجنسيه. كيطلبوا لهم لان في الجنسيه كيطلبوا في الدوموند ديال الناسيوناليتي باغ ديكري كيطلبوا نيفو بي 1 باش تعرفوا راسكم واش واصلين لديك النيفو. وكذلك بالنسبه للكارت سيجور ديال 10 كيطلبوا ا 2. وهنا كذلك باش تعرفوا مهم تحاولوا انكم تعرفوا النيفو ديالكم شنو هو. غادي ندوزو وتبعوا معايا كاملين. وهنا غادي ندوز معكم. اول حاجه غادي نديرها هو نهبط هذه. اول حاجه غنديروها هو غندخلوا لجوجل اسيدي، وغادي نديرو هنايا غادي نديرو تي في 5 موند. غندخلوا تي في 5 موند وغنجيو لهاد البليصه هادي ابروندر لو فرونسي تيست دو نيفو. ها هي ابروندر لو فرونسي. هنا باش تشوفوا لو نيفو ديال الواحد في الفرنسي شنو هو. انا بركت عليها. هنا عندكم ها هي لو A1 débutant, le A2 élémentaire, le B1 intermédiaire و le B2 l'avancé. وهنايا كاينين لي زيكزارسيس. كاين تي سي اف غندركوا على تي سي اف ياك، وهذا هو لو تيست دو كونيسونس دو فرونسي. وغنشوفوا لو نيفو د الواحد غنديرو ديكوفرير باش ما نخربقوش. وهنا غادي نديرو سونطرين يعني سو بريباري او تي سي اف. وغيعطيوك هنايا ممكن تفتحوها انت، راه عطيكم بانكم ممكن تفتحوه في الاورديناتور طابلات تليفون فين ما بغيتو. وغدير هنا سونطريني يعني باش الواحد يتدرب. كاين هنا choisissez une série et répondez aux questions sans limite de temps pour progresser à votre rythme. Entraînez-vous directement aux questions de grammaire et de compréhension. هنا غتشوف شنو كاين عندهم هنا بزاف ديال لي سيري دونطرينمون. هنا كاين compréhension orale, structure de la langue, compréhension écrite. غنديرو هنايا الاولى سيري دونطرينمون نيميرو 1 وباش تونطريني وتشوف لو نيفو ديالك كيفاش ماشي، شنو هو لو نيفو ديالك، واش ماشي مزيان ولا لا. غادي ندير معكم واحد essai. Écoutez les 4 propositions, choisissez celle qui correspond à l'image et cliquez sur le bouton correspondant. هنايا كاين الصوت نزيدو هنا تسمعوا.
وانتم غتشوفوا هي نورمالمون اون جو انصامبل ونديرو كيستيون سويفون. وانتم ماشيين هنايا هنا داكشي اللي كيصاوبوا لكم في الامتحان. المهم كاين هنا 40 سؤال في الكومبريهنسيون اورال، غندوزو 40 سؤال كذلك. نشوف هنا لتحت. سي فو سونتي بري في المهم هنايا هانت هنايا كدير ديك دونطرينمون كتسونطريني باش تعرف كيما نقولوا القدرات ديالك. هنايا غتدخل سي فو سونتي بري، يعني شفتي راسك بانك بري باش هذاك في ان تيست دون لي كونديسيون ريال دو تي سي اف، بحال اللي راك فريمون في لي كونديسيون ريال كدوز ديك لو تيست اي ايفالويي فو ريزولتا. في لو تيست autant de fois que vous voulez, c'est gratuit. هنايا كدير جو سوي بري، وهنا غتدخل بحال اللي راك كدوز بالتوقيت، يعني هنا غيعطيوك التوقيت، غيعطيوك بحال اللي كدوز الامتحان لو تيست يعني ريال، بانك في البلاصه اللي كدوز فيها لو تيست. هذاك هنا كيعطيوك بالتوقيت. vous êtes sur le point de lancer le simulateur TCF, vous avez 90 minutes pour réaliser le test. مزيانه هاد القضيه هادي، هنا بالتوقيت كيعطيوكها 89 دقيقه باش تصاوب هاد. ممكن دير اغيتي لو تيست هنا. المهم هاد القضيه هادي زوينه، وهنا كيعطيوك ملي كدير اغيتي، ملي تسالي دير اغيتي وتشوف ايفاليو ديالك، كيعطيوك هنا النقط ديالك، شحال كومبريهنسيون اورال شنو جبتي، لا ستركتور دو لونغ شنو جبتي، لا كومبريهنسيون اكريت شنو جبتي. وهنا كدير كيعرفوا هنا لي زوغير، وهنا كيعطيوك ريكابيولاتيف دو تيست. المهم هنا غتعرف راسك واش اميليوري سا، واش الA جو ديكوفر لو فرونسي بارلي، الA2 الBA والB2. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى يكون هذا الفيديو نرجع نسجل معكم بلاتي نوقف هنا. كانت شي حاجه قولوها لي في الكومونتير. المهم دخلوا لهاد السيت هذا، راه فيه باش تعلموا تشوفوا لو نيفو ديالكم في لو نيفو ديال الفرونسي عندكم. زوين هاد لو سيت هذا غادي ينفع الناس اللي كيدوزوا لو تيست قبل ما يمشيو لو تيست، يعرفوا شنو النيفو ديالهم، فين واصل النيفو ديالهم، وكتدرب مزيان قبل ما تمشي دوز التيست. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، صافي ساليت انا فيديو. مهم كان فيديو خفيف ظريف، بغيت نشارك معكم كيفاش الواحد ايفالوي يعني القدرات ديالو في اللغه ولا في اللغه الفرنسيه. يعني هو هذا التي سي اف، تيست ديفالياسيون دو لا لونغ فرونسيس، هو تي اف تي سي اف هو لو تيست ويلي واش انا تخربق لي عين. نشوف وكتكون ماشيه. هو لو تيست دو كونيسونس دو فرونسي، يعني المعرفه ديالك باللغه الفرنسيه، هو التي سي اف. فهنا كتعرف لو نيفو ديالك شنو هو. بالنسبه للناس اللي كيحتاجوا باش كيديروا كما قلت لكم بطاقه ديال 10 سنوات ولا اللغه الفرنسيه ولا الجنسيه ولا هذاك، المهم كتحتاجوا هاد لو تيست ضروري اوبليغاتوار. هادشي اللي كاين. فانا شاركت معكم فين تحاولوا انكم تسونطرينيو، يعني تدربوا اللغه، تعرفوا كيفاش كيدوز لو تيست، كيفاش الامتحان كيدوز، وهذاك بالنسبه للناس اللي كيدوزوه اول مره. صافي هذا هو اللي كان شي تساؤل خلوه لي في كومونتير والناس اللي كيلاحظوا كيشاهدوا القناه ديالي لاول مره، مرحبا بكم والف مرحبا في القناه ديالي. يلا بسلام عليكم، وان شاء الله فيديو اخر وموضوع اخر واستفاده اخرى ان شاء الله. يلا بسلام عليكم.